السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل بندانة بناتي سهلة وبسيطة، وأتمنى يا رب تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. ما تنسوش فضل الله ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هستخدم معاكم خيط صوف يعني مائل للسميك شوية مع إبرة رقم 4 مليمتر. بسيب مسافة من الخيط وابتدي أعمل حلقة على الهواء، ادخل داخل حلقة، اسحب الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. بالنسبة للبندانة احنا ممكن نعملها لأي مقاس وأي فئة عمرية. ازاي بحدد المقاس؟ عن طريق جدول مقاسات الطواقي وموجود عندنا على القناة اللي يحب يراجع عليه. بتاخديه طبعا اللي هو دوران الرأس بالكامل، وتعملي لكل فئة عمرية طبعا بيكون ليها دوران رأس معين. بتاخدي دوران الرأس عدد السنتيمتر ليه، وتقيسي طبعا عدد سلاسل البداية بيكون على قد نفس العدد اللي هو السنتيمتر الموجود عندك للسن اللي انت محتاجاه. هبتدي عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها بسم الله، 1 2 3. ومش هحدد معاكم سن معين أو عدد سلاسل معينة، احنا بنشغل السلاسل لغاية ما بنوصل لدوران الرأس اللي احنا محتاجينه. بعد ما بوصل لعدد السلاسل اللي انا محتاجاه، لو عاوزاها تشغليها مفتوحة بنبتدي نرتفع سلسلة كمان وابتدي اشتغل على الغرز رايح جاي. لكن لو عايزينها مقفولة ببتدي ادخل في اول غرزة اشتغلتها وبقفل بغرزة منزلقة وارتفع سلسلة 2، وفي نفس الفراغ هشتغل غرزة عمود بلفة. هبتدي اشتغل البندانة بتاعتي كلها بغرزة العمود بلفة. ازاي بشتغل العمود؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط وبعتبر السلسلتين دول بس مجرد سلاسل ارتفاع. بدخل فراغي الاول هو معايا خيط البداية كمان، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من 2، يتبقوا 2 هلف خيط واخرج منهم. تاني بكرر، بيكون معايا على الابرة حلقة، بلف على الابرة لفة واحدة، بدخل في الغرزة اللي بعدها في الحلقة الخلفية الباك لوب، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة حلقتين 3 حلقات، بلف الخيط عفوا واخرج من حلقتين، يتبقوا 2 بلف خيط واخرج منهم. وبشتغل فوق كل غرزة سلسلة بشتغل غرزة عمود بلفة واحدة لغاية ما بوصل لنهاية السطر. باخد الحلقة الخلفية واشغل عليها العمود بلفة بتاعي، وكمان بيكون معايا خيط البداية لغاية ما ببتدي اخلص عليه خالص وانضفه وما يكونش باين معايا خالص. بكمل السطر كله بغرزة عمود بلفة فوق كل غرزة سلسلة وارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية السطر بعد ما اشتغلت السطر كله بغرزة العمود زي ما احنا شايفين، هبتدي اسحب الخيط بالشكل ده من عندي على الابرة واسيب مسافة من الخيط وابتدي اقص. بسحب الحلقة دي زي ما احنا شايفين وهدخل بإبرة التنظيف، هسيب السلسلتين وهسيب العمود الاول واروح للعمود التاني، ادخل تحت حرف الفي وارجع تاني من الابرة هنا. اخر غرزة اشتغلتها اهي، بدخل في الحلقة الخلفية وباخد كمان معايا المطب اللي في الغرزة في الخلف. ببتدي اسحب زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو، وفي الخلف هبتدي بقى ايه اثبت الغرزة او الخيط بتاعي كله زي ما احنا شايفين. مرة بروح كده ومرة باجي كده لغاية ما الخيوط بتاعتي بتتثبت داخل الشغل كويس. وفي النهاية ببتدي اقص خلاص الخيط بالشكل ده. هبتدي اجيب الخيط بتاعي واشتغل الفيونكة. حجم الفيونكة برضك بيرجع لحجم البندانة نفسها. بتشوفي البندانة انت اشتغلتي منها قد ايه وبتيجي بتاخد يعني بصوا بتسيبي ربع من هنا وربع من هنا، والنص بتكون ايه شكل الفيونكة بتاعتنا. 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وتشوفي الحجم مناسب. لا لسه 11 12 13 14 15. انا شايفاها كده كويس جدا. وبعد كده هرتفع سلسلة وابتدي اشغل على كل غرزة غرزة حشو. زي بشغل الحشو بيكون عندي على الابرة حلقة، بسيب السلسلة اللي ارتفعتها، بدخل في الحلقة الخلفية اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة حلقتين، بلف الخيط واخرج منه. 1 2 3، وكل غرزة بتقابلني بشغل عليها غرزة حشو واحدة. 4 5
6 7 8 9 10 11 12 عفوا 13 14 15. هجيب الخيط ده كده تاني وارتفع سلسلة وارجع اخده معايا هنا تحت حرف الفي للغرز وابتدي او من هنا من الخلف. بعد ما ارتفعت سلسلة ابتدي ادخل تحت كل غرزة تحت حرف الفي لكل غرزة ومعايا خيط البداية واشغل فوق كل غرزة غرزة حشو. بعد ما لفيت طبعا شغلي الناحية التانية كل غرزة فوقيها غرزة واحدة بس لغاية طبعا ما بوصل لنهاية السطر. وفي نهاية السطر برتفع سلسلة والف شغل الناحية التانية وابتدي اشتغل رايح جاي رايح جاي على غرز الحشو بتاعتي. هكمل لغاية ما بوصل لارتفاع الفيونكة وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. بكده بكون اشتغلت 10 سطور رايح جاي رايح جاي لغاية ما وصلت للسطر رقم 10 وبعد كده ارتفعت سلسلة اهي. هبتدي اشتغل يا بنات بصوا على العرض، يعني انا هنا على عرض الشغل. دي اول غرزة هشغل فيها 1 2 واروح للي بعدها. كل سطر بيقابلني عليه غرزة حشو واحدة لغاية ما بوصل لبداية الزاوية دي. اول غرزة عندي بشتغل فيها مرتين 1 2 هلاقي نفسي جيت للشكل ده الجانب دوت بدخل فوق كل حلقة اشتغل فيها، يعني كل غرزة طبعا كنت بشتغل فيها من هنا بشتغل على الجهة التانية بردك اهي في نفس الفراغ لغاية ما بوصل للزاوية دي. بشتغل في الغرزة الأخيرة دي 2 حشو وارجع امشي كده 2 حشو وارجع امشي كده لغاية ما اوصل لأول غرزة اشتغلتها لغاية ما لفيت الشكل المستطيل بتاعي كله. ودي آخر غرزة عندي. هبتدي بقى اسيب مسافة كافية من الخيط واقص. هسحب الحلقة بتاعتي كده من على الإبرة وبإبرة التنظيف بقفل السطر. هروح للغرزة عندي الأولى بسيبها بروح لرقم 2 أدخل تحت حرف الفي وأجيب الخيط بتاعي كده تاني. الغرزة الأخيرة عندي هنا اهي بدخل في حرف الحلقة الخلفية مع المطبل في الخلف وأسحب الخيط زي ما احنا شايفين بالشكل ده. كده بكون قفلت الحرف بتاعي. طيب أنا محتاجة إن أنا أوصل بالخيط ده لغاية منتصف الفيونكة بالشكل ده. بعد كده هبتدي ادخل مرة من هنا ومرة من هنا بالشكل ده. محتاجة ان انا بس اكشكش شكل الفيونكة بتاعي زي ما احنا شايفين. وبعد كده ببساطة هبتدي خلاص بقى ايه الف الخيط ده بس اظبط شكل الفيونكة معايا. وهنا عندي من الخلف ببتدي اسحب الخيط ده وارجع تاني اسحبه وببتدي اثبته عندي على البندانة. المكان طبعا اللي هو بيكون اول مكان البداية عندي هنا ببتدي اخيط فيه او الزقها زي ما انتوا حابين الفيونكة بتاعتنا بالشكل ده. نعدل بس الفيونكة ونحطها على البندانة وبتكون دي البندانة بتاعتنا النهاردة سهلة وبسيطة للبنات طبعا اللي طلبوا مني ان احنا نشغل حاجات بسيطة للمبتدئات. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضل الله يسع امرا. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب واستنوني فيديو جديد من وي. ومتنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس وصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.